ربحت بيت. بعد ما بيها مجال، هاي الكرتون لو سيارة لو بيت لو ايفون 17. ما تقبل غلط، هاي الكرتون انا متفائل بيها. يومكم 500 دينار، اذا اطلع لك حرف الباء والصاد تربح سيارة وبيت. 500 ثانية، حرف الميم. هم 500، 500، حرف النون. 500، هم 500. لا والله ربح هذا. هذا الربع طيب. 500 كرتون ما طلع بيه، راح افتح هاي الجواهر هسه.